شباب انا لساتني معي ستورج وبحاول انه ادخلهم في بعضهم، بس لما المحاضره اللي فاتت بلشنا بالفلاي ويل بدكم تستنوا تعطيكم الفلاي ويل، فرجعت هلا نفس السلايدات راح اكمل معاهم، بس راح اورجيكم الفلاي ويل. وهي حسنه الاونلاين انه فعليا انا الفلاي ويل لو قعدت في المحاضره ساعه وانا بورجيكم رسوماته ما راح حدا فيكم يستوعب، بس بالفيديوهات البسيطه اللي بتوضح مبدا عمله كثير قاعد بصير الامور اسلس واسهل علينا. فبجوز هي من حسنات انه التعلم عن بعد في هاي الماده. فهون هاي سلايدات الانرجي ستورج رح ارجع لها هلا، بس بدي اورجيكم السلايدات تاعت الفلاي ويل. في واحد طويل شوي، واحد لا كثير قصير. هاي هذا مدته دقيقه، اسمعوا له رح اوقفه كل ما احتاجه. لا اقول لكم خليني هداك بالاول. Brilliant. Click the link in the description below. When it comes to energy storage, our first thought is usually lithium-ion batteries. الجمله اللي انا حكيتها باول محاضره الي، قلت اي واحد بتقول له بدك تخزن بقول لك بطاريات الليثيوم. هسه السؤال ليش بطاريات الليثيوم؟ تقريبا بيجي جواب بالارقام، يعني انا بعد مره بقول انه ارخص التكنولوجي بتضلها من غير ارقام. هسه رح اورجيكم كارقام السعر وقديش متوقع انها ترخص كتكنولوجي. هو بيحكي بس هو شوي سريع بهاي الفيديو، يعني راح اضطر كثير اوقفه لانه بظن اللانجوج تبعته مش الكل راح يقدر يستوعبها. مجرد ما تحكي بدي اخزن طاقه كلياتنا قدام ما ناخذ مفروض هذا الكورس بسرعه بنقول بدنا بطاريات ليثيوم. But what if we went old school? Like just spinning things really fast and رجعنا للاولد سكول، المدرسه القديمه كنا دائما نخزن الطاقه على شكل طاقه سبيننج ويلز اللي هي عباره عن زي عجل دوار، بس لازم يكون بيمشي بسرعه عاليه جدا. capturing that kinetic energy kind of old school. I thought I'd explain an example of a mechanical battery, the flywheel. And are they making a comeback? بنسمي الفلاي ويل ميكانيكال باتري. ليش باتري؟ لانه بيخزن ميكانيكال، بيخزن على طريق شكل ميكانيكي وعلى طريق على شكل كاينتيك انرجي. اكتبوها عندكم بكره لو سالتكم الفلاي ويل طريقه تخزينه للطاقه، تخزين كاينتيك انرجي. الهيدرو بامب عباره عن بوتنشال انرجي، بيرفع فبيخزن على شكل طاقه وضع. الفلاي ويل بيخزن على شكل كاينتيك انرجي. البطاريات كيميكال انرجي، طاقه كيميائيه، فكل واحد فيهم بيخزن بنوع مختلف عن الطاقه. الفلاي ويل بيخزن على شكل كاينتيك انرجي، هيك بسموها ميكانيكال باتري. I'm Matt Farrell. Welcome to Undecided. The versatility in dropping شباب بس ملاحظه هون هلا لقطه عيني، هذا معمول ب 2021 يعني بهاي السنه. costs of lithium-ion batteries have made them a popular option for not only consumer electronics, هو but also بده يشرح ليش انه الليثيوم بطاريه هي مش مجرد خيارنا الاول بالنسبه للكونسيومر. يعني احنا مثلا البطاريات بقول لك سياره ليثيوم بيقول معناته عمر اطول وافضل وبتصير تفكر فيها. كمان بالجريد ذكروا استراليا اللي تبعت سيمنز برضه استخدمت الليثيوم بطاريه على مجال واسع، كمان كانت كاستخدامات جريد يعني بدك تحتاج بطاريات كميات كبيره لتخزين الطاقه الزائده بالجريد. grid scale energy storage. But it's not the only solution that's out there. وهذا هو اللي لازم تطلعوا فيه. بكره اي حد يقول لكم تخزين يقول بطاريه، اول جواب تقول مش هو الطريقه الوحيده لتخزين الطاقه، لا تخلي تفكيرك محدود فقط في البطاريات. The often overlooked technology of flywheels has been reinvented and may be a good fit for supporting renewable energy like solar and wind. السولار والويند هم اكثر رينيوبل انرجي بدهم ايش؟ دعم. ليش؟ لانه هم طاقه متقطعه بالاصل، اذا اجت زياده وما في عندي استهلاك لها بتروح علي، فبالتالي بدي افكر بوسيله تخزين. الفلاي ويل ممكن تكون واحد الوسائل. High power density, long lifetime. الجمله هاي باور دنسيتي. شباب دائما اي شيء بدوار الباور دنسيتي تاعته عاليه، فاذا بقارنها مع البطاريات لو باور دنسيتي، كثافه الطاقه المخزنه فيها كثير قليله. الهيدروجين اعلى لسه من البطاريات. الهاي باور دنسيتي مثل عليها الفلاي لونج لايف تايم زي الهيدروبامب، غالبا عمر تبع المشروع بيكون طويل، الشانسي تاعتها عاليه وبينج كربون فري. البطاريات عندها مشكله بالديسبوزل، لما تخلص منها وين بدك تروح فيها، واصلا بستخدم فيها مواد كيميائيه يعني كيميائيه ضاره. هاي لا،
هاي كلياتها جاية عبارة عن صديقة للبيئة. High efficiency and being carbon free has boosted interest in شباب flywheel سجلوا ملاحظة عندكم رح تشوفوا سؤال بالفاينل. هاي من أكثر وسائل التخزين اللي فيه energy density large energy density الفلاي ويل. technology. But how do flywheels stack up over other energy storage technologies? The world has been shifting from fossil fuels to renewable energy sources in order to achieve low carbon emissions and maintain. احنا بدنا نتحول من الفوسيل فيول للرينيوبل مشان انه نقلل قيمه الكربون المبعوثه لو كربون ايميشن، ومشان ايش كمان الاسعار، وغير هيك انه اصلا الوسائل التقليديه يعني كل ما فيها بتتناقص. cheap prices. Both electricity consumption and renewable energy generation have been increasing all over the world in قبل اصلا الجنريشن والديماند زاد في نفس الوقت. the past few years. In 2018, global energy consumption reached almost 25,000. كان انه على مستوى العالم كان كونسومشن تبعنا بسنه 2018 عباره عن 24738 تيرا وات اور. شوف قديش استهلاكنا، قديش انتاجها من الويند والسولار. 1,000 terawatt hours, and of that, solar and wind only accounted for about 1827 بالنسبة ل 24 نسبتها 27 terawatt hours, or about 5% of the total power generation. 5% من إنتاجنا لسنة 2018 فقط كان من الويند والسولار. يعني نحكي لسه عن نسب بسيطة جدا، وإحنا المفروض إنها تزيد هاي النسب. وصرنا شوي بنشكي إنه كيف بدنا نتعامل مع الطاقة المتغيرة اللي جاية من الويند والسولار. The world. Since renewables like solar and wind aren't available 24/7 and can't be turned on and off. مشاكل طول ما هو انه الويند والسولار مش متوفر 24 ساعه لما بقول لك 24/7 يعني طول الوقت. ايش يعني 24/7؟ يعني 24 ساعه باليوم و7 ايام بالاسبوع، يعني كامل الوقت. هاي مش متوفره. اول شيء السولار اكيد الليل مش متوفر، والويند حسب اذا في رياح او ما في رياح. فبالتالي بدي احتاج للسيستم انه لما ما يكون في عندي القطاعات بالويند والسولار يغذيني فيه، ولما يكون في عندي زياده تخزن. نظام طول ما انت بتفكر بزياده الويند والسولار بدك نظام تخزين، ما في مفر منه نهائيا. At any time, energy storage systems need to be placed together with solar and wind farms to make them more widely viable. But why do chemical battery installations get all of the buzz right now? ليس سؤاله ليش بس انه البطاريات هي اللي ماخذه الانتباه تبعنا وكلنا قاعدين صارفين انتباهنا لها. Why not flywheels? I mean, the first question to ask is probably, flywheels? Really? Or maybe actually it's, what are flywheels? بالنسبه لكم انا مثلا فلاي ويل تقريبا عندي تصور عنه، لانه شبيه في يعني بالماشينز اللي اخذناهم. انتوا لا، انه شو يعني فلاي ويل؟ لغايه هلا بتقول لي فلاي ويل بتخيل زي كانه في عجل بيطير، يعني معنى الترجمه الحرفيه ما بتعطيك انديكيشن. طلعوا على شو هو الفلاي ويل. A flywheel contains a dual-function electric motor to store and generate energy. It operates like an electric motor in an EV to speed up the flywheel. عندنا جهاز دوار ممكن اشغله كموتور اذا انا بزوده. طبعا الفرق يا شباب رح ان شاء الله تاخذوا بالماشين، سواء مولد اللي هو الجنريتر او الموتور هو المحرك، الفرق بيناتهم نفس التركيبه ولا بيفرقوا عن شيء. احنا حتى الدائره الالكترونيه الدائره الكهربائيه نفس الشيء، بس الدايركشن تبع الباور هو بفرق. اذا بدخل له طاقه ميكانيكيه بتتحول لطاقه كهربائيه بنسميه مولد، واذا بدخل له طاقه كهربائيه تتحول لطاقه ميكانيكيه بنسميه محرك، حسب بس الفلو تبع الباور اللي انت عامله. يعني اذا شبكته مع الكهرباء بصير عباره عن محرك، واذا وصلته مع مصدر للطاقه الحركيه بصير مولد وبتاخذ منه كهرباء وبتوصله مع الاحمال. كتركيبه ولا بيفرق عن بعض شيء، نفسه مره ممكن اشغله محرك ممكن اشغله مولد، بس الدايركشن تبع الباور. هسه شو اللي بيصير عندنا؟ هاي قابله للدوران. اذا صار في عندي اكسس انرجي من الويندز ومن السولار اوريدي هي كهرباء، بروح ايش بعمل؟ بحركه بسرعه عاليه جدا، بس مو سرعه لدرجه انه ينكسر، بكون عامل حساباتي بس لازم سرعه عاليه مشان اخزن طاقه منيحه. بخليه يشتغل بسرعه عاليه. مجرد ما انا احتجت الطاقه بوقف عنه الكهرباء. عمرك شفتوا موتور بسرعه بوقف؟ مش بيرجع، بصير يلف هو لحاله. طاقه اللف تبعته هاي بصير عنده طاقه حركيه، بصير يولد له هو طاقه كهربائيه. يعني انا بذلت كهرباء مشان اخليه يتحرك السرعه العاليه، بقطع عنه الكهرباء بضل هو يلف. يعني سبايننج اسمها ريزيرف، سبايننج ريزيرف نتيجه الدوران. بصير يضلوا يلف لفتره زمنيه، هاي الطاقه اللي انا اعطيته اياها برجع لي اياها كهرباء. هذا هو مبدا الفلاي ويل. اول شيء بشغله كموتور، بخزن فيه طاقه بخليه يتسارع، فبخزن فيه كاينتيك انرجي، وبعدين بس مجرد اقطع عنه الكهرباء بصير هو يولد طاقه كهربائيه، لانه هو جزء دوار واصل مع
المحرك اللي بيقلب للجنريتر كونه صار مزود بطاقة ميكانيكية. هذا هو مبدأه بكل بساطة، هسه هو راح يشرح عنه. using electricity. So that kinetic شباب energy هذا أصلا ما بيفرق. عمر في حدا فيكم عمره اطلع على مبدأ الإلكتريكال فيكل أو بلاش الهايبريد فيكل؟ في حدا بيعرف نظام الهايبريد بالسيارات الكهربائية، بالسيارات الموجودة هنا خصوصا زي سيارات التويوتا؟ حدا بيعرف نظام الهايبريد؟ إيه لا، ما بضيع طاقة. الناس رح تشوف الإفشنسي تبعتها وكيف ممكن أحصل عليها. حتى الفاكيوم حتى الإير بسحبه منه، بحيث إنه ما في ضياعات لغاية 75% بتصير الإفشنسي. بس يعني الهايدرو بامب لما أروح أرفعها لفوق وأرجع أطيحها ما بتكون فيها ضياعات، ما في طاقة بتخزنها، بتكون الإفشنسي 100%. كل شيء في ضياعات رح يكون. بس هاي الطريقة وخصوصا بعمل التصنيع كامل، يعني هسه رح تشوفوا حتى الهواء بسحبه عشان ما يكون عندي فريكشن ان تماع الهواء، فبحاول ازيد الافشنسي، بالعكس تعتبر من الهاي افشنسي. حدا بيعرف نظام الهايبريد بالسيارات؟ اوكي الصبايا اجمالا ما بيميلوا للسيارات. طيب الشباب ما يعني لما قال لكم نظام هايبريد ما حدا فيكم حب يعرف شو يعني نظام الهايبريد؟ قالوا عليه نظام الهايبريد نفس هذا المبدأ تبعه، انه انا وانا باجي مثلا بتنازل على نزله او نستخدم نظام البريك، تستفيد من الحركه. هاي الحركه الناتجه نتيجه النزله او نتيجه البريك انت اوريدي مش مولدها، يعني مش داعس بنزين مشان تتولد. هاي بتصير العجلات نفسها نتيجه الحركه الدورانيه اللي فيها تولد لك طاقه كهربائيه وبتتخزن في البطاريه. فهو تقريبا بستخدم السبايننج ريزيرف الموجوده كمان بالسيارات بتوليد الطاقه الكهربائيه، بس ما بايش بخزنها عبر بطاريه. خلينا نطلع هون نشوف كيف التصميم. is stored in the spinning wheel. Then when it's turned off, the dual function لما خلص ما ازودها بالطاقه الكهربائيه بيكون لساته دوار. شو بعمل؟ بتحول من موتور يصير لانه في طاقه حركيه، بتحول مسار الباور عكسي من حركيه لكهربائيه. electric motor operates like a generator, and the mechanical energy stored in the rotating mass spins the generator's rotor, producing electricity. It's similar to how regen braking works in an EV. But when it comes the braking in EV نفس the electrical vehicle. اصلا هيك انا بحصل بولد الطاقه، انه بتحول واصلا كموتور بالنسبه لي. يعني انا لما اجي اضغط بنزين بعمل الاحتراق، بحرك العجلات يعني كموتور، موتور السياره. بعدين لما يجي بريكنج الموتور نفسه بصير يولد لي طاقه كهربائيه، لانه اللي بصير طاقه حركيه هي الانبوت تبعته، نفس ما الالكتريكال فيكل. بس هناك بولد الكهرباء يعني بولد طاقه كهربائيه وبخزنها بالبطاريه. هذا هو المبدا اصلا حتى الهايبريد كار. when it comes down flying wheel can be a big mechanical battery. هاي ضرورية. comes down to it, a flywheel can be considered a big mechanical battery. To get a little nerdy for a second and talk about physics, the rotational energy kinetic energy احنا بنعرف هي نص m في الفي سكوير، هي الحركة الخطية. بالنسبة للحركة الدورانية هي نص I في الأوميجا سكوير. الاي هي الانيرشيا، الأوميجا السرعة الزاوية. كل ما زادت الانيرشيا لها علاقة بالماس ولها بطبيعة المادة. كل ما زادت الانيرشيا بتزيد الكاينتيك انرجي. كل ما زادت السبيد يعني بدأت أسارع حاد لسرعة عالية، كل ما بقدر أخزن فيه طاقة أعلى. فبيعتمد طبعا الانيرشيا إذا نفس المادة بتعتمد على الماس. فكل ما بزيد الماس أو كل ما بزيد الأنجولار فيلوسيتي سرعة الدوران بوصل إلها، بزيد الكاينتيك انرجي المخزنة. energy of a rotating mass is directly proportional to the moment of inertia, or rotational mass, and angular velocity. That's a lot. For example, imagine that you spin two car wheels of the same بس مشان اوضح لكم اياها اكثر، نفترض انه في عجلين، العجلين شو فيهم هدول خاصيه؟ نفس الكتله، واحد فيهم بسرعه 30 kilometers an hour and another at 100 kilometers per hour. تخيل نفس الماس نفس الوزن نفس الكتله، بيمشي هذا ب 30 وهذا ب 100. لو بدك توقف مين اسهل لك توقفه، ابو ال 30 ولا ابو ال 100؟ عجل بيمشي بسرعه 30 وعجل بيمشي بسرعه 100، مين الاصعب ان نوقفه او الاسهل ان نوقفه؟ ال 30 هو الاسهل انه نوقفه. ليش؟ لانه كانت انرجي بقدر اتغلب عليها. فهاي انه بس مشان تعمل انديكيشن. صح محمد، انه انديكيشن انه بتخزن كانت انرجي اعلى. Which one will be harder to break? You probably guessed the faster one. That's an example of angular velocity at work. Now let's say one of the wheels is 5 kilograms and the other is 10 kilograms. إذا نفس المادة الإنرشيا بتعتمد على الماس، بخليهم نفس السرعة بس واحد فيهم أثقل من الثاني. مين فيكم أصعب أوقفه؟ الأثقل من نفس السرعة، الأثقل ولا الأخف؟
منطقيا الأذكى. Them both up to the exact same velocity, so they're both spinning at 30 kilometers per hour. Which one will be harder to stop this time? If you guessed the heavier one, you got it. And that's an example of rotational mass at work. Optimizing the shape and increasing the rotational speed will boost the energy that's stored in a flywheel. However, speeding up the flywheel increases centrifugal forces it's subjected to, and the resistance of the material that it's made from limits the الماتيريال، الماس، كلها من العوامل اللي بتدخل يعني الفلاي ويل قديش ممكن يخزن الطاقة. amount of energy a flywheel can store. The bottom line is, spinning a flywheel too fast can completely break it هلا إذا أنت أوكي معناته زيادة السرعة وزيادة مع السرعة التربيعية، يعني إذا بزيد السرعة مثلا 10 الكاينتيك 100، فبقول معناته أوكي أنا بدي أزيد السرعة أقصى ما يمكن، لا في ليميتيشن، مو سترينث تبعت الماتيريال ممكن تتكسره، فلازم تكون دارس من علم الماتيريال إنه شو أقصى سرعة يكون ستيبل السيستم تبعك، مش جاي إنه واحد يشطح في الأفكاره كلياتها كمان في ليميتيشن. apart. Now that's obviously something you want to avoid, but as I mentioned earlier, this is something we've been trying to master for a long time. Flywheels were first used in potter wheels and spindles بنرجع هسه بتستغربوا أول فلاي ويل للتخزين أي سنة كان، يعني فلاي ويل هي مبدأها إنه أنا بعتمده بصير عندي الدوران هنا من الحركة، بس إنه in ancient Mesopotamia to produce threads. Later, they played an important role in the Industrial Revolution, when flywheels were used in engines and machines to smooth out the power delivered by the driving device. However, the first flywheel used exclusively for energy storage was built by John A. Howell in 1883 for a استخدموا لتخزين الطاقة، يعني لسه الفلاي ويل مبدأ إنه كفلاي ويل كإيش اندستريال موجود، استخدموا لتخزين الطاقة سنة 1883، وكان لاستخدامات عسكرية لتخزين الطاقة. أعيد مرة ثانية مش لأي شيء ثاني، فلاي ويل استخدمت لتخزين الطاقة سنة 1883. military application. In this case, the flywheel was installed in a Howell Mark I torpedo and worked as a propulsion source and provided directional balance. In the 1940s, the concept of flywheel سنة 1940 استخدموها بالقطارات، كانوا ياخذوا الإلكتريسيتي ويحولوها بالفلاي ويل بعدين يستخدموها لزيادة السرعة. was used for transportation by the Swiss company Oerlikon when it released its carbon-free bus containing a flywheel for energy storage. The gyrobus used energy from the grid to spin up a flywheel system, كانت تاخذ الانرجي فروم ذا جريد وكانت تستخدم فيها السبايننج ويل، which operated as a generator while it was on the move. And when the flywheel was completely charged at about 3,000 RPM, the bus could run for about 6 kilometers. هسه بس ينشحن كان بيقدر الباص لغاية 6 كيلومتر من غير ما يسحب كهرباء من الجريد لأنه اوريدي خزنها. فكان مبدأه الفلاي ويل يخزن بس يصير شارج كامل، يعني يقطع المصدر إنه الباص ما يشتغل. هو جباب احنا لما سمعنا على اساس ان شاء الله انه كان بالاردن الباص السريع، والله نتخيل هذا النظام اللي هو الكهربائي، واللي رح نعتمد كمان في تخزين الطاقه الكهربائيه فيه، وفي الفلاي ويل كانت من الامكانيه، فممكن يمشي لعب 6 كيلومتر سبيد عاليه من غير ما يسحب كهرباء، لان انت خزنت الريزيرف تبعته بالفلاي ويل. At speeds up to 50 to تفضل ميس. بالغلط دكتور. مش مشكله. 60 kilometers per hour. Since then, several improvements have been made to flywheels in order to increase power storage capacity. طبعا نحكي عن 1800 كثير صار في تطوير ولسه في ريسيرش الفلاي ويل، قاعد بيحاولوا يحسنوا بالديزاين تبعه بكميه الانرجي. With safe operation. Flywheel energy storage systems, or FESS, are essentially هذا composed. الكونسبت الاختصارات هاي لانها بقطاع الطاقه المفروض تكون فاميليار معها. فلاي ويل ستورج سيستم، فلاي ويل انرجي ستورج سيستم FESS. تذكروا الاختصارات اللي كانت بالورقه، ترجع لكل اختصار بتتذكروا هي لايش جايه. فالFESS الفلاي ويل انرجي ستورج سيستم Composed of a few key components besides the flywheel and electric motor. It includes bearings, an enclosure, and a power electronic converter. هاي مكوناته. فعند المكونات في البيرنج اللي هو اسمه عادي بالعربي البيرنج، استخدموها حتى بالميكانيك بتخيل بيستخدموا كمان بيرنج نفس المصطلح، والله ما بعرف شو معناها بالعربي. وبيكون في عندك هالكونستراكشن كامله بكل اجزائه. هلا راح اورجيكم كيف انه بيزيد الافشنسي تبعه، يا هذا الفيديو يا الفيديو اللي بعده. FESS have bearings to support the rotor and resist against forces to maintain its position, which allows it to spin at the high velocities, but there's a downside there. Mechanical bearings require high performance. هيهم شو اسمهم بالعربي؟ بيلا زي هيك، هدول نظام البيرنج. lubricants and frequent maintenance to operate properly, and they're also sensitive to friction. مثل نانات.
لا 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 لا، مش هاي المسننات. ضمن البيليا ايش زي هيك بسموه. بيلا مش زي بيلا ما بس بالضبط. انا ما بعرفش معناهم بالعربي، بس انا بعرف مثلا بس اشوف هاي الصوره انه هذا هو البيرنج. that it generates. And that's one of the main losses for flywheels is the friction. To solve اللي سأل عن الافشنسي، المين لوسز اللي هو الفريكشن، الاحتكاك. كل ما قدرت اقلل الاحتكاك عن طريق المواد المستخدمه، عن طريق اللي مثلا زي الزيوت تستخدم مشان تقليل الاحتكاك، اسحب الهواء، تقليل الاحتكاك بيزيد الافشنسي للفلاي ويل. فهيك العمليه ممكن تتم up to 75%، بعضهم ممكن يوصل ل 80%، اعلى من 80 ما اظن يوصل. For that, expensive magnetic bearings are employed in flywheels that operate at high speeds in order to reduce maintenance basically to zero, since they don't require any lubrication هذا at all. كلياته بقول لك ما بصير تشحيم اذا استخدمنا مبدا البيرنج اللي هي ناتجه عن الكهربائيه. بيعملوا ديزاين كامل. لو انا الماده كلها خاصه بس بالستورج بدخل بتفصيل والديزاين لكل واحد فيهم. هم بيشتغلوا على الديزاين كامل مشان يقللوا اللوسز قد ما بيقدروا، ويقدروا يوصلوا السرعه على قيم عاليه. كل ما زادت السرعه كل ما زادت الطاقه المخزنه. It also helps to increase efficiency due to their minimal losses. Flywheel energy storage systems fall into two categories: low هلا speed لو and سبيد وهاي سبيد. اللو سبيد بعتمد انه الماس كبيره، مش احنا قلنا الكاينتيك انرجي تساوي نص في الاي في الاوميجا سكوير. اذا بدي اخليه يشتغل على لو سبيد لازم الانرجيا عاليه وماس عاليه، واذا بتشتغل هاي سبيد بتكون الماس اقل، فبالتالي ممكن الاثنين يخزنوا نفس كميه الطاقه. high speed. Low speed flywheels are made up of steel and spin at rates up to 10,000 RPM. These are heavy and use the advantage of their angular ار هيفي، لانه لو سبيد لازم يكونوا هيفي، لازم يكونوا ثقيل مشان الكاينتيك انرجي يكون لها قيمه. بينما لو كان السرعه عاليه ما عادي ممكن يكون يعني اقل وزن. mass to increase their stored energy, much like I talked about زاد before. الماس مشان زياده الكاينتيك، لانه زياده الكاينتيك انرجي بتعتمد على الانرجي اللي بتعتمد على الماس وبتعتمد على السبيد. قللت السبيد بدك تزيد الماس. Now, on the other hand, modern flywheels that feature high power density and يا سلام efficiency مشان الله بيقرا اذا في الامتحان اجى هاي باور دنسيتي بالنسبه للفلاي ويل وغلطت فيها، هذا انت قاعد بدك يعني تخسر علامات على الفاضي. من اهم خاصيته انه الباور دنسيتي فيه عاليه. يعني هلا احنا كلياتنا مثلا لو جالك تعليل ليش انا ما بقدر استخدم السيارات الكهربائيه بكثره في قطاع الترانسبورت سيكتور، لانه الانرجي دنسيتي فيها قليله، ما بقدر امشي مسافات طويله الا ارجع اشحن. ما بتوصل لي مسافات طويله، قد ما اشتغلوا عليها بتضلها ماكسيموم بتوصل للميديوم، يعني الشاحنه ثقيله وامشي مسافات طويله. يعني لغايه هلا التكنولوجيا تبعت البطاريات الليثيوم والنيكل واي عاجزه عنها. الهيدروجين ممكن، بس حتى الهيدروجين يوصلني لحاله مثلا بالطيران الكبير كمان لا، لانه الانرجي دنسيتي صح اعلى بس ما بقدر احصل فيها. بدي احتاج اشحن معي كميات ضخمه جدا واوزان ضخمه مشان اغطي المسافات، لانه الانرجي دنسيتي تاعته اقل. الفلاي ويل انرجي دنسيته عاليه جدا، هاي من ميزاته. can reach up to 100,000 RPM, which makes it store more energy since the flywheel energy is up to 1000 هي ل 100,000. 100,000 هي لما نقول مش قلنا نوعين، قال لو سبيد وهاي سبيد. هاي سبيد لاحظوا ال 100,000 هسه بربعها عادي لو كانت هسه الاي قيمتها قليله الانرشيا. proportional to the square of angular velocity. You still with me? Because I'm not sure I am. Advanced flywheels are housed in a vacuum enclosure to reduce aerodynamic drag. They also have air or magnetic suspension قاعد بيحكي انه كل الشغلات بيعملوها الفاكيوم، بيعملوا كربون فلاي ويل، كل هاي التحديثات مشان يقللوا اللسز قد ما بيقدروا. bearing technology to reach those high speeds and are made of materials with high strength to weight ratios عملوا like ماجنتيك بيرنج مش ميكانيكال بيرنج مشان ما يصير في فريكشن وما يحتاجوا لعمليه التشحيم والصيانه الدائمه. يعني قاعدوا بحاولوا بالتكنولوجي انهم يزيدوا الافشنسي ويقللوا المينتيننس اللي كل شوي. طبعا حتشوفوا انه يعني اول سيئات عندنا الموتورات والهاي انه هي المينتيننس العاليه. احنا بتاخذوا كل سكشن مثلا بنعدل هيك مشان نقلل الحاجه للمينتيننس للصيانه. carbon and fiberglass. In practice, flywheels have fast response to frequency changes. رح تشوفوا اخر محاضره اعطيكم الاستخدامات التكنولوجيا للباترن ستورج تكنولوجي. الفريكونسي ديفيشن يا شباب، انا اصلا احنا الفريكونسي ديفيشن طول ما احنا نستخدم جنريتر اللي هو روتيتنج ماشين الفريكونسي امورنا تمام فيها، ونادر ما نلاقي مشاكل الا اذا كان في عندنا سيفير كيسز. مجرد ما دخلت الرينيوبل انرجي اللي هي ما بتنتج عن جزء دوران،
هذا راح يصير في عندي مشكله بالفريكونسي. الفلاي ويل كونه في جزء الدوار الانيرشيا تبعته بتتفاعل مع التردد، فهي من احسن الحلول لعلاج مشاكل الفريكونسي ديفيشن على الشبكه، لانها بسرعه بتتفاعل مع التردد وبتتغير سرعتها، فبالتالي بتغير الانبوت والاوتبوت باور. من اكثر وسائل للبطاريه، الا انا اذا بستخدم كنترولر، لا الفلاي ويل اوتوماتيكلي تعتمد او بتحس بالتردد اللي هو بيرتفع وبينخفض حسب الاحمال، ومباشره بتفاعل. فمن افضل الوسائل والريسبونس تبعه عالي جدا بالنسبه للفريكونسي شيل. هو جود سوليوشن بالنسبه للجريد لتعديل التردد. Flywheels are made up of steel, and they also have air or magnetic suspension grid frequency when unstable variations occur. Suspension bearing technology to reach those high speeds, and are made of materials with high strength weight. Ratios like carbon and fiberglass. In practice, flywheels have fast response to frequency changes, making it a good solution to stabilize grid frequency when unstable variations occur. In addition to that, they can be completely charged within a few milliseconds. هذا ما نقدر بالبطاريات انه مثلا انه ملي سكند بتكون خزنت في الطاقه اللي بدك اياها، وصلت للشارجنج كاباسيتي. الفاست ريسبونس تبعت الفلاي ويل جدا عالي. هلا هو ديس ادفانتج وحيده فيه، بس رح تشوفوها ورح تتوقعوها يعني من شكله مبين اللي هي الكوست. فالفاست ريسبونس وسرعه الشحن وسرعه التفريغ عاليه عنده. And have considerably longer lifetimes of about 20 years سنة مثلا بضل عمر المشروع compared to other technologies. They're highly efficient at about 95% and have a high موصل ل 95%. والوصل الأعلى ما توقعتش يعملوا جزء انه بيعملوا له يعني 95% لسه اعلى من الرقم اللي انا توقعته. انا توقعت حدود 80%. موصل efficiency ليفل 95%. 20 سنة. لاحظوا انه بيقارن مع السوبر كابستر. السوبر كابستر لسه ما تطرقنا له. ال 95% يعني مشابه. الاس ام اي اس بتخيل البطاريات مش عارفه اختصار لشو. قديش السايكل حتى راح تتفاجئوا بالرقم كمان رقم عالي. شحن وتفريغ بيسمح لك. هناك لا البطاريه كل ما بتزيد شحن وتفريغ لها يعني مو ضروري عمرها. بقول لك عمر 5 سنين بس ما تكون عدد الشحنات والتفريغ تزيد عن هذا العدد، فبتفرق معهم. الشارجنج دوريشن ممكن يكون 0.1 مينت تقريبا ل 20، والانرجي دنسيتي 200. لاحظوا هنا 40 30 200. لما نحكي عن هاي انرجي دنسيتي فعلا هاي انرجي دنسيتي. high power density so it can store more energy in a smaller space. And it's because of those advantages they've been used in things like uninterrupted power supplies for industrial and commercial applications to provide backup for essential loads. Flywheels have also been used as control moment gyros in spacecraft like the International Space Station to hold the space station at a fixed altitude relative to the Earth's surface. They've been used in motorsports for hybrid propulsion systems and regenerative braking. الموتور سبورت بدهم كمان نعتبر زي الكتريكال فيكل هايبريد اللي في نظام فيه هايبريد. Like the Audi R18 e-tron that won Le Mans in 2012. بس لاحظوا المسابقات السريعه لانه بسرعه بيفرغ فممكن يزيد السرعه العاليه القيم عاليه جدا. البطاريه قبل ما تفرغ بدها ابطا، فهون محتاج الفلاي ويل لانه بده سرعه عاليه جدا فبده تفريغ طاقه عاليه جدا. 2013 and 2014. And they've also been used in the electrical grid to support the increasing spread of renewables. FESS have also been used in grid applications in order to provide ancillary services such as frequency regulation and power. تخزين طاقة لا إما لعملية تحسين الطاقة، فتحسين الطاقة اللي هي الفريكونسي ديفيشن والباور فلكشويشن تغيرات بالباور. فالفلاي ويل ممكن يستخدم كتخزين أو مشان تحسين الباور كواليتي. Power fluctuation support. It's similar to how Tesla's Hornsdale Power Reserve. أشاروا له لأنه يعتبر رائد بجزء أكثر مشروع في تخزين طاقة اللي هو مشروع تسلا بأستراليا. Similar to how Tesla, the Hornsdale Power Reserve has been used in Australia. هي ثالث فيديو تطرقوا لنا إياه. Has been used in Australia. Some examples are the Beacon Power 20. تحسين الباور فريكونسي والباور فلكشويشن. نفس الهدف كان ممكن تستخدمه الفلاي ويل.
megawatt units installed in Stephentown, New York, and Hazel Township, Pennsylvania, to support frequency بيحكي عن imbalances. اكثر من موقع واكثر من هدف له. طلع له ارجع مره ثانيه. هلا استراليا بيستخدموا بطاريات، بس بقول شبيه في الاستخدام البطاريات، يعني البطاريات هو استخدموا مشان الفريكونسي، شبيه بالاستخدام، مش ما استخدم فلاي ويل. Reserve has been used in Australia. Some examples are the Beacon Power 20 megawatt units installed in ستيفنتاون الموجوده بنيويورك، الهدف منها شو كان؟ Stephentown, New York, and Hazel Township, Pennsylvania, to support frequency بيناتهم وبين بنسلفانيا اللي هي مشان سبورت الفريكونسي. imbalances in the grid. These plants were commissioned in 2011 and 2014. ب 2011 2014. Beacon's flywheel rotor is made up of a carbon fiber composite rim. Its flywheels spin up to 16,000 RPM and 16000 لفه بالدقيقه. وكومبليتلي شارج اند ديسشارج 17 هي 175000 شارج can completely charge and discharge for 175,000 طلع رقم cycles. عالي 175000 سايكلز ولسه باللايف تايم تبعه. Another company playing this game is Amber Kinetics. Their all-steel M32 model can provide 8 kilowatts of power for 4 hours, achieves efficiency higher than 86%, and offers 11,000 cycles. تقريبا efficiency 86% ولغايه 11000 سايكل اللي هو بالشارج والديسشارج. In 2018, the company in partnership with West Boyle في اتفاق بارتنرشيب بينها وبين ويست بوسطن عملوا كمان، بس نشوف قديش الريتد وشو الهدف. The municipal lighting plant commissioned 128 kilowatt 512 كيلو وات اور فلاي ويل انرجي مش سوتد بس مشان ايش؟ 512 kilowatt hour flywheel energy storage system in Massachusetts. This project is integrated into a grid-connected solar array and has already discharged 116 megawatt مشان hours. تخزين الطاقة الشمسية، يعني مش هدف تحسين الطاقة. Amber Kinetics also installed another storage system, but now in China, to operate موجود وحدة. a 60 megawatt solar power plant in order to store electricity and improve مش ما عرفوا يخزنوا ويتعاملوا مع الطاقة، اوريدي هم عملوا improve the grid stability، بس كان هدفها تخزين الطاقة للسولار. stability. Since it commissioned in 2018, it's already stored 75.6 megawatt hours with no gas emission. But how do flywheels stack up over other energy storage systems? Compared to batteries. ضروري شباب ركزوا انه هذا هو الاول ليميتيشن له، ولغايه هلا اموره جدا كويسه. Flywheels are made up of environmentally friendly materials that can be reused. مستخدم من المواد اللي هي environmentally friendly، صديقه بالبيئه، ما فيش شيء بضرها. And they may have higher capacity than lithium-ion and flow batteries. الثاني له higher capacity، يعني مشان اطلع نفس الانرجي density بحتاج على احجام ضخمه من البطاريات، هو بسمولر سايز بيحصل على نفس الانرجي. In addition to that, batteries need to be recycled and replaced more frequently than flywheels. مشان الريسايكل تبعتها، والفلاي ويل عمره اطول. Which have a much longer life cycle. In comparison to other mechanical energy storage systems such as compressed air and pumped فيها صديقات بالبيئة والستورج اللي هم ايش؟ compressed air والبمد هيدرو. هو وسائل التخزين الثاني شبهات بالفايبر. الكومباريزن تبعتها hydro, flywheels reach higher efficiencies. So what's the catch with تبعته أعلى. flywheels? Why haven't we been seeing them pop up in solar and wind farms everywhere? لأنه كل هاي المميزات لحد الآن ما عملناش ولا أي disadvantage. ليش لحد الآن ما يتم استخدامه؟ طلعوا هلا. Well, the latest technology provides energy for just a few hours, and flywheels have high energy installation costs. According to one report in نطلع على الكوست، يعني مو خلص صديقة في البيئة بناخذها، هو بالآخر مشاريع ما في حدا مستعد يخسر للطاقة مجرد إنها هي طاقة صديقة. طلع هلا الفلاي ويل انرجي ستورج سيستم من سنة 2016 التكلفة تبعتها لبير كيلو وات، يعني كيلو وات اور مشان اخزنها فيه بتكلفني من 1500 ل 6000. شوف المقارنة وراح ينقص هذا السعر بسنة 2030. 2016 FESS costs varied from $1,500 to $6,000 per kilowatt hour. And expected installation costs by 2030 will range from 1,000 زاد ديزاين ممكن ماس برودكت ممكن ينقص من 1000 ل 3900 كيلو وات اور اذا بدي اخزنها باستخدام، هي تكلفة الي. to $3,900 per kilowatt hour. On the other hand, lithium-ion battery storage systems for utility scale applications كانت تكلفني كيلو وات اور، مش يعني انا بقارن بين وحدة كيلو وات اور اللي انا بخزنها وارجع افرغها تكلفني من 200 ل 1260. يعني اغلى وحده فيهم الكيلو وات اور تخزينها بالستورج اقل من اقل وحده بالفلاي ويل 1500 تكلفني. ولاحظوا قديش السعر لو ثبتت هون هيصيرنا منافسين، هي 1000 1260. لاحظوا ب 2030 قديش راح تصير.
applications varied from $200 to $1,260 per kilowatt hour, and is expected by 2030 to see a reduction to between $77 and سنة 2030 رح $574. تنقص من 77 ل 574. لسه أعلى واحدة فيهم أقل من أرخص شيء تجربة تخزين كيلو وات أور باستخدام الفلاي ويل أو نخزنها بالليثيوم أيون. هسه بدي أقارنكم مع النوع ثاني من البطاري الفلو بطاري. Per kilowatt hour. Flywheels are also beaten out by flow battery technology, which may reach between $108 and $576 per kilowatt hour سنة by the same year. 2030 لسه الفلاي ويل من 180 ل 567 يعني لسه متوقع سعرها شبيه بالليثيوم ايون بطاري راح يصير استخداماتها اكثر لانه هي مواد صديقه للبيئه اكثر وما في خطر الانفجار. ولاحظوا انه لساتها كثير بعيده عن الفلاي ويل. الفلاي ويل بده شغل كثير بالنسبه للكوست افكتيف. Year. Another interesting analysis is the levelized cost of storage, which is directly comparable to LCOE, but for storage systems. In this analysis, the mean for flywheels might reach around $520 per megawatt hour in 2050. متوقع سنه 2500 ممكن يوصل 567 هيك بصير منافس. While lithium-ion and vanadium redox flow batteries might have a mean between $280 and $220 per megawatt hour, respectively. Flywheels need to have a big cost reduction and performance boost, along with the development of new materials. شغل عليه منيح هو اعملوا نيو ماتيريال ويقللوا الريدكشن وهاي انه ممكن يصير كتكنولوجي ارخص. فعلا زي ما حكيت لكم البي في كانت من النوع انه واحد تصنع انه يركب خلايا شمسيه من كثر ما هي غاليه بيجي بيحسبها على حساب بقول له ادفع فاتوره الكهرباء من هون ل 20 سنه ما بطلع ثمن البي في بدي اركبه. هسه يعني لما دخلت الصين عليه بقوه وصنعت التكنولوجيا صار شيء وصار بالعكس اللي طلع انت ربحان واللي بيركب ربحان والشركه اللي صنعت ربحان وكله ربحان يعني تشوف الكوست قديش قل. هسه اذا صارت التكنولوجيا الشغل عليها وصار في عندنا يعني على الماتيريال وعلى شويه ديزاين ممكن يرجع يصير ايش كوست افكتيف بالنسبه لنا من خياراتنا الاقل سعر. هو كسبيسيفيكيشن افضل من البتر بجميع الاحوال الا السعر. with high strength and low density for rotor materials, as well as improvements to the motor and generator itself. This means a lot of money and time spent on research and لازم يكون في دعم للابحاث ففي مصاري وفي وقت. الابحاث ما في فجاه وانه مكتشفين لك ماده وعاملينها فبده ينترك وقت وبده يندفع مصاري بالريسيرش تبعاتهم مشان يعملوا الديفلوبمنت. development, which is why flywheels have been overlooked in favor of the latest battery technologies. But there is an interesting hybrid approach. But before I get to that, I'd like to thank Brilliant for sponsoring this video. وانا If you'd like to مؤمن بالهايبريد يعني انه ما احسب كيلووات بس مثلا في شغلات لانه الفلاي ويل اسرع فيها فممكن يكون مش ككوست بس مع بعضه يعني استخدم بطاريه يعني كيف مثلا تدمج بين اكثر من نوع بحيث انه يطلع كوست افكتيف بالنسبه لك وتغطي الكل. هايبريد سيستم ضروري. اعتمادنا على نوع واحد كستورج او كنوع واحد من الجنريشن ما بيؤدي لستيبل سيستم او ريليبل سيستم. فهذا هو خلاص الفلاي ويل ومقارنته يعني كله ادفانتج مع الكوست افكتيف مش قادر تدخله بالضبط يعني كمنافسه انه يعني الدول اللي مش داعمه مثل المحلات يعني الاماكن اللي بدها توجد فيها التخزين انه تقدر تكون منافس للبطاريات. فلحد انا البطاريات قاعده تاخذ الصداره لانه ككوست افكتيف هي اعلى شيء بالرغم من انه فيها كثير مشاكل ولساتنا يعني اوكي بنحكي صديقه للبيئه واحنا بنستخدم وسيله تخزين مش صديقه للبيئه. يعني اخر شيء رح نواجه مشكله الديسبوزال انه ايش رح نعمل بكميه هاي البطاريات العاليه اللي هي انه انا بدي اجي اتخلص منها. فهذا هو الفلاي ويل. هلا بدي ارجع للفيديو الصغير هيو لانه كان بلش بالكونستراكشن بس هي ارجع للكونستراكشن تبعه. فلاي ويل is a solid cylinder with a large mass. لأنه قلنا كل ما بنزيد الماس كل ما بزيد الكينيتيك انرجي المخزنة وكل ما بزيد السرعة. It's fine at a term tremendous speed برضه سرعة عالية لأنه الكينيتيك انرجي بتعتمد على السبيد وعلى الماس. هلا هو طلع الميكانيكال فيلر في أي مكان كان كاتاستروفي زي يعني كارثة. because of the huge force involved لأن أنا قاعد بحرك ماسة كبيرة بسرعة عالية بس أنا أصلا لما عملت الديزاين له المفروض أخذت كل هاي العوامل يعني ما خليت يوصل لهي السرعة إلا وأنا عارفة بالضبط إنه هذا المادة بتتحمل بس إنه مثلا ممكن يكون من مخاطره
مخزن جوا ستورينج كيس. في عندنا مبدا الموتور جنريتر، طول ما انا بعطيه طاقه كهربائيه بصير هو موتور بيحرك السبايننج ويلز، بصير مقطع من الكهرباء السبايننج ويلز اللي قاعد بلف هو اللي بصير يعطينا الطاقه الكهربائيه، فبتكون تخزنت على شكل طاقه حركيه. When the stored energy is being recovered, the motor acts as a generator to convert the spinning تبع الفلاي ويل لإلكتريسيتي. هلا الماجنتيك اللي قلنا بيرنج، ممكن كان بيرنج عادي، بس البيرنج هون ممكن استخدم ماجنتيك مشان اقلل الفريكشن. والصيانه كمان مو بس استخدم فاكيوم تشامبر. تشامبر يعني اللي هي الغرفه اللي هاي المسكره بنسميها تشامبر، فهون بسحب الهواء. هاي هو دورانه، هو القطعه الاساسيه تبعته، التكنولوجي تاعته، مبدأه، الليميتيشن تاعته، شو تصوراتنا المستقبليه له. مستخدم ورجوكم هلا مناطق كثيره، واصلا حتى في التصنيف انا لما بظن ورقه كان عندنا في ورك شوب بنيوكاسل كان محطوط باغلبيتهم رقم 1، بس ككوست كمان رقم 1. يعني اذا مجرد ما ينحد البارير تبع الكوست رح يصير استخدامه بشكل اوسع. 52 برجع، شايف السلايدات اللي بلشت من المحاضره قبل اللي فاتت برجع لهم، بس هلا بدي كمان اشرح السوبر كاباسيتر وسيله التخزين النهائيه، وبعدين برجع مع هاي وسلايدات بعدها اللي هو بنلخص بشكل شو كل بيربوس ومين افضل شيء تستخدمه. يعني هلا البيربوس بنسترج بشكل عام تخزين اكسسيف انرجي من الرينيبل، معالجه مشكله الفريكونسي ديفيشن، مش معالجه مشكله الفولتج دروب، تحسين الكواليتي، اللي هو كل هدف اساسي وين افضل وحده تستخدم، لانه حسب الفاست ريسبونس وحسب عندي قديش الانرجي اللي ممكن استخدمها. راح نقارنهم ما بين بعضهم من هاي النواحي. حدا عنده سؤال او استفسار لغايه هاي النقطه؟ دكتور أنا عندي استفسار بس. تفضل. اللهم صل على محمد، البرزنتيشن تسليمه بعد بكرة ولا الأربعاء الأسبوع الجاي؟ لا الأربعاء، شايفين أمتى نهاية التدريس 31 الشهر، الأربعاء تاع 1/9. تمام. ومتى إحنا راح نشرحه؟ نفس اليوم التسليم انتم بتسلموني اياه 3 مساء او 4 الصبح، بفتح المنصه بتسلمون سلايدات. الاربعاء مثلا بنكون حددنا موعد تقدروا كلياتكم نعمل برزنتيشن مفتوحه تدخلوا. تمام يا دكتور، يعطيك الف عافيه. الله يعافيك. تفضلي ساره. دكتورة بدي أسألك هلا البرزنتيشن يعني كل جروب كم معه وقت بالضبط عشان نعرف إيش نص ساعة تقريبا. يعني كل جروبين رح يشرحوا بمحاضرة واحدة؟ لا رح نفتحها مفتوحة، لأنه الأربعاء ما عندنا، بنفتح مثلا بنبلش من الساعة 7 تنخلص. يعني رح نخلص في محاضرة واحدة كلها. ايوه بالضبط. غالبا انت بدك من ثلث ساعه ل 25 دقيقه تحكي عن موضوعك، يعني حاول تزمي بثلث ساعه، اذا مدت شوي ما في مشكله. بعدها انا بصير اسال وزملائك يسالوا، فبتكون مهيئه مثلا لاي سؤال واستفسار. طبيعه الشرح يفضل ال8 تشرحوا، بس مثلا اذا حسيتوا المواضيع انه ال8 تدخلوا في نفس الوقت مشكله لو 4 اللي شرحوا، بس الاسئله راح تكون لل8. سؤال او استفسار؟ هيك بنهي المحاضرة وإن شاء الله بكمل معكم بكرة. السلام عليكم.